وهكذا كانت لحظة عزف النشيد الوطني في مباراة المغرب والكاميرون، يعني بالجماهير المغربية اللي رددت النشيد الوطني المغربي مع اللاعبين في هذه المباراة. كتلاحظوا معنا كان حضور جماهيري غفير في مباراة المغرب والكاميرون، المباراة اللي فاز فيها المغرب بنتيجة 2-0، اللي قدم فيها الأداء والنتيجة يعني كأداء قوي للمنتخب المغربي منذ بداية هذه البطولة الإفريقية، واللي بانت شخصية المنتخب المغربي واللي فرض راسه يعني بقوة في هذه المباراة، واللي أعطى رسالة قوية على أنه حاضر من أجل التتويج بهذه الكأس الإفريقية. وكتلاحظوا معنا يعني أجواء رائعة في ملعب مولاي عبد الله في العاصمة الرباط، ملعب رائع، صرح رياضي جميل ورائع في المغرب في العاصمة الرباط. كتلاحظوا معنا ترديد النشيد الوطني من اللاعبين في.